नमाज वितर की तीसरी रकात में पढ़ी जाने वाली दुआ यानी दुआए क़नूत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका। अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका व नु'मिनु बिका व नतवक्कलु अलैका ونؤمن بك ونتوكل عليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ونثني عليك الخير ونشكرك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك ولا نكفرك ونخلع ونترك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد من يفجرك اللهم إياك نعبد من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق عذابك إن عذابك بالكفار ملحق عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك
اللهم إنا نستعينك ونستغفرك. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ونثني عليك الخير ونشكرك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك ولا نكفرك ونخلع ونترك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد من يفجرك. اللهم إياك نعبد من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق عذابك إن عذابك بالكفار ملحق عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق.